صباح النور حبيباتي، ان شاء الله كامل راكم بخير. كيما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم وصفه التشارك فريمون سامبل سهله وبنينه. ما تنسوش ديروا جيم ابوني وتشغلوا الجرس. شكرا حبيباتي. نروحوا نديروا 500 غرام دو فارين. فوالا صفوها بيان سور، نزيدوا معاها قرصه ملح، نزيدوا معاها شويه لوفور، نزيدوا معاها une cuillère de sucre glace, une grande cuillère de sucre glace, une grande cuillère تاع لحظه ولا حليب بودغ، شويه على راس المغرف خماره تاع غاطو، خماره تاع خبز باردون. نخلطوا لو تو، نزيدوا نديروا 2 مغارف تاع سمن، نزيدوا معاهم نوصلوها ل 250 غرام دو مارغارين. صافي دير المجموع تاع السمن والمارغارين 250 غرام. فوالا نسيو نديرو النص بالنص هكا ابوبري. نديرو كيما راكم تشوفوا نخدموها حاجه فريمون سهله. نزيدو ان جون دوف تاني ندخلوه مليح في لاباط ونبداو نديرو في المزهر حتى اللي تولي لنا اون بات طريه. لازم تكون طريه. انا نخدم بهذا المزهر نبغيه بزاف، ريحته تعجبني. فوالا وبديت نفرغ وفريمون ما دخليش بزاف، انا دخلت لي غير شويه تاع مزهر. فوالا ونلموها، ما نعجنوهاش بيان سور، ما لازمش تنعجن باردون. نلموها ونديروها دون ان ساشي ونخلوها تبات. انا حتى باتت الغدوه من داك عاد باش خدمت بها. وتبغوا تخدموا بها تو سويت يا با بروبليم، المهم خلوها تريه واحد نص ساعه ولا. نديروها دون ان ساشي ونخلوها بيان سور، ماشي غير هكا. نديروها في ساشي نبلعوها مليح، لازم تبلعوها مليح ونخلوها ونروحوا نوجدوا لا فارس تاعنا واش لازم فيها. انا تشارك هاد الخضره درناه باللي كاكاوات بالفول السوداني. درت 500 غرام دو كاكاوات، درت معاه اون بون كويير دو سكر غلاس، شويه قرفه، نخلطوهم في رحبه. ولازم نغربلوهم باش لازم نطحنوهم ديجا مليح، لازم يكونوا مطحونين فريمون مليح. وابخي اللي طحنوهم غربلوهم. فوالا هاني ابخي اللي غربلتهم شوفوا النتيجه كيفاش تجي. ونديروا درت زدت الزبده، ما درتش غير هذه مي التليفون ما كانش يصور. درت اون كويير، اون غروند كويير تاع زبده. فوالا درت اون غروند كويير تاع زبده ودرت شويه مازهر بيان سور. فوالا مازهر درت نقولوا نص كاس تاع لاتاي. ودرت كوميم اون بون كويير تاع زبده فريمون كبيره. ودرك فوالا هنايا لو لوندومان لي في انا حليتها كيما راكم تشوفوا، حليتها دوائر. وها هي لا فارس تاني حليتها درتها حربوش. نحطو هنايا. بون انا نشد التليفون ونصور صافي شويه صعيبه عليا، مي درك نعاود نصور لكم واحده اخرى باش تفهموا كيفاش درتها. فوالا على هذا الشكل ندوروها كيما هكا، حاجه فريمون سهله. ندوروها هكا ونشكلوها هنا غير باش تبلع لنا مليح. فوالا ونبلعوا الحبه تاعنا. شوفوا كيفاش تجي فريمون شابه. ها هو السنيوه. انا هاد الكميه خرجت لي 2 سنيوات، خرجت لي واحد ليكيفالون تاع 40 حبه. هنا ابخي اللي طيبتها نديروها على 180 درجه من الفوق ومن التحت، وماذا بيكم ما تحرقوهاش بزاف، خلوها تولي دوغي كشغل تولي غوز من الفوق. بون هنايا ما صورت ليش كيفاش كنت نكلاصي فيه. درت شويه سكر، درت اون كويير تاع سكر غلاس، ودرت واحد الكاس تاع مازهر خلطتهم في رحبه. درت الحبه في المازهر، في هذاك المازهر والسكر غلاس لو سيغو اللي خدمته، ودرت لها السكر غلاس. ابخي درت لها السكر غلاس خليتها قعدت نص ساعه وهي السكر غلاس فوقها. ابخي قلعت شويه سكر ودرتها في لي كيسات. هذا ما درت. وفوالا النتيجه كيفاش تجي ولا اروع، تجي بزاف شابه. ولا تيكستور تجي هذيك لا تيكستور اللي كي تاكليه يدوب في فمك، فريمون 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 بنين. ان شاء الله يا ربي تسيوه تفهموني واش راني نقول. هذه هي حبيباتي، الى وصفه اخرى وفيديو اخر ان شاء الله. باي باي.